في فيديو النهاردة هنعمل مع بعض الجلاش الحلو بالمكسرات، بس هنعمله بطريقة سهلة جدا من غير ما نفرد ولا ندهن ورقة ورقة، وهخليه يطلع معاكي زي ما انت شايفاه كده. واعرفي السر اللي هيخليه يطلع معاكي مورق وعامل كده، بجد جربيه وهيعجبك جدا. وزي ما انت شايفاه كده قدامك الجلاش بيتكلم عن نفسه، هيطلع معاكي طعم ولون وريحة مفيش بعد كده، يعني حاجة تشرفك كده قدام ضيوفك. بس انت روحي شوفي الطريقة على قناتي على اليوتيوب، ولو عجبك الفيديو اتمنى انك تشتركي في القناة وتفعلي الجرس